Famille، مساء الخير عليكم حبوبات تاعي الغاليين. ان شاء الله دائما الفيديوهات ديالي يلقاكم في صحة جيدة والسرور والفرح وطول العمر. توحشتكم، توحشتوني، اكيد انا توحشتكم وطالع ليا مثالي نلوح لكم هذا الفيديو. البنات، جيت نشارك معكم هذا الروتين محفزه. البنات، الروتين ديال العواشير. كما كتشوفوا، عندي اليوم السوسان ديال الصاله. غنسوس يا اختي هاد الصاله ديالي. صراحة انا هاد السيمانة كلها يكون عندي السوسان، حيت اليوم غادي نبدا هادي اليوم نسوس هاد الصالون، من بعد غادي نسوس بيت النعاس ديالي، السوسه ديال الغدايد، عاد نسوس عاوتاني كوزينتي. صافي البنات، المهم حبيت نشارك معكم هذا الروتين ديالي. كنتمنى دائما نكون خفيفة على قلوبكم، كنتمنى دائما نكون في حسن الظن ديالكم. البنات، كتسمعوني في مسدود. انا عندي حساسيه، مرة مرة كتنوض عليا، عندي حساسية ديال جهاز التنفس، يعني من النيف، وصراحة كتنوض عليا الحساسية البنات. داكشي علاش يومين هادي ما لحتش لكم الفيديو، حيت صافي une fois كتشدي الحساسية ما شكيت عليكم، كاين غير عطس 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 ونيفي كيسيلو بالماء. المهم لهلا يوصل هادشي بسلم. الناس اللي مرض بالحساسيه يكونوا اكيد عارفين بحق هادشي اللي كنقول لهم، حيت انا واحد الوقت كانت تجيني عاديه، كنسمع الحساسية غير سميتها بعدا كاين cute حساسيه. ولكن البنات، لهلا يوصل هادشي حد، حيت الحساسية فيها بزاف تاع الانواع، كاينه ديال بزاف، كاينه تاع الجسم، كاينه تاع الجهاز التنفسي، كاينه تاع العينين، كاينه. المهم هادي بعدا كاينه فيا انا، ما كنمشي عليكم، كيتسد ليا نيفي، كنبقى نعطس، الماء كيسيل من نيفي، ما كنخ... تتشدي الشقيقة في الراس. المهم هادو كاع الاعراض ديالها. اول حاجة كدير لك ديك الشقيقة في الراس، راسك كتحسي به كيضرك والشقيقة شاداك والعطيس العطيس ونيفك ما كيحبسش من الماء، وخطاك الا تسدوا لك كاع نيفك كيما واقع ليا دابا. المهم دائما انا كنجيكم بالسرور والفرح وطول العمر، كنبغي نجيكم دائما بالطاقة الايجابيه، ما كنبغيش نعطيكم غير السلبيات. خليونا يا اختي في التخمال. المهم البنات، حبوبات تاعي الغاليين، راه حبست في راسكم، حبست حبست يا اختي. المهم البنات، كما كتشوفوا خليني مع التخمال. البنات، انا غادي ندير تخميله لهذا الصالون. عندي صراحة من الدخلة ديال رمضان ما ستوش، وضروري حيت نتوما عارفين اصلا عندي انا غير جوج بيوت و صافي، عندي بيت نعاس وصالون وكوزينه وطواليت، وعندي غير couloir وما عنديش قرقره في الدار. داكشي علاش البنات الا كنت غادي نهز انا هاد السدادر وغنهز المضارب وغنخرجهم، donc انا غنحطهم غير في داك ال couloir ديال الدار وديك الدخله. كاين عندي داك ال couloir والدخله اللي كما كدوري، الدخلة تاع الباب تاع الدار، غنحطهم تما. Obligé خصني باش نسيق ونخوي الماء، ومن غنخوي الماء غادي يخرج ليا لداك ال couloir، وال couloir كاينه فيه سميتو الدار ويكونوا فيه سداد يفزقوا ليا، يعني ما عنديش اختيار اصلا. النهار اللي كنبغي نخوي الماء كنهزو كنحطوه في بيت النعاس، يعني كندخلوه لبيت النعاس وصافي، ديك الساعة نبدا نسيق ونخوي الماء على خاطري. ولكن دابا بيت النعاس منتصر كاين في بيت النعاس، ولينا كاينه في بيت النعاس، ومول الدار كاين في بيت النعاس، يعني ضروري، يعني ما عنديش نقدر كيفاش ندير. صافي حبوبه تاعي، داكشي علاش غادي ندير واحد التخميله، ولكن كلشي على النقا، كلشي على القاعتي. وقع ليا البنات هنا راه واحد الوقت راه كثر جافيل وداك الزيف اللي كنمسح به الحيط، سميتو، مع دوزت واحد الرغيوه للحيط وبديت نمسح بواحد الزيف ومع كاين فيه جافيل، قهرني ريحه جافيل وزادت الحساسيه. قالت لي عليك علاش نقلب. صافي البنات، المهم كلشي على النقا، يعني ماشي من الضروري تخوي الماء وتحسي بان راه داكشي كيشرشر عاد باش تقولي صافي نقيت. ولكن انا بالذكاء ديالي، حيت حفظت اصلا ال système ديال الدار من نهار سكنت فيها وانا حافظه ال système، الا بغيت مثلا نخمل الصالون وبلا ما نخرجو، يعني كنعرف كل حاجة فين كنحطها وكل حاجة فين نهزها. المهم هنايا كل حاجة كنحيدها، كندوز التشطيبه، من بعد ملي كندوز التشطيبه كنهز الجفاف، دايرة سطل فيه جافيل، شي تاع سانيكروا، شي تاع اوني، وكندوز الجفيفه مزيان. عاد من بعد كنهز الزيف، كندير فيه الرغوه، كنمسح فيه، كنمسح به الحيط، وكنعاود نشللو، كنمسحو عاوتاني، كنشف. المهم البنات، شو سمعوني فيه راه مسدود ليا والله. صافي، كما كتشوفوا غادي كل بلاصة غادي نبدا نقي فيها وغنمسح الحيط ديالها. كل بلاصة حيدت ليها السداري غنضرب لها بالشيمه وغادي نضرب لها بالجفيفه على حقها وطريقها، وغادي ندوز الحيط ديالها ونبدا نحط في السديدرات. الاخر stage، الاخر stage الاخر ديال الصاله، غادي تبقى لي ديك السداري اللي جات من هاد الجهة اللي ما كتبانش لكم، حيت نتوما كيبانوا لكم غير هاد جوج، ما كتبانش لكم هذه من هاد الجهه. هذيك منها تبقى ليا، صافي غادي نهزها هي كذلك. نفس داكشي اللي غادي ندير لهادوك غادي ندير سميتو لهادي. غير بالنسبة للزربيه، حيت الزربيه اصلا ما دخلاش عندي حتى الداخل ديال السدادر، ولكن هاد السداريه اللي جات من هاد الجهة داخله فيها الزربيه. une fois غادي نحيد ديك السداريه، غنضطر نخرج ديك الزربيه بشويه، حيت في الاخر غادي نحيد هاد الزربيه حتى هي وغادي نديها للسطح وغنشرها وغنسوسها مزيان في السطح، حيت باقا نقية اصلا. صافي، وغادي ندوز التشطيبه عاد ونخليها تشماش على خاطرها، تشبع شموشات، هذا نهبطها. صافي حبوبات تاعي، كنتمنى دائما نكون خفيفة على قلوبكم، كنتمنى دائما نكون في حسن ديالكم. واللي اول مرة كتشاهد قناة نعمان ام لينا، كنقول لك مرحبا بك اختي والف مرحبا في القناة ديالي. كنتمنى تضمي معايا في الاسرة ديالي الصغيره، وكنتمنى ما تنسيش ليا واحد l'abonné وتفاعل على الجرس باش يبقاو يوصلك دائما الجديد ديالي. هذا فضل من عندك ماشي امران. المهم البنات، عمات، الخالات، البنوتات، كل ما كيشاهد الفيديو حتى الدراري، كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم ليا، شكرا على حسن ديالكم فيا، وشكرا على الناس اللي وصلوني حتى لهنا. صراحة بالفضل تاعكم انا صراحة القناة ديالي تفاعلات، والحمد لله والشكر لله. وباقي غن partager معكم واحد المفاجاة اللي غنخليها لكم ان شاء الله مع العيد، هادي نعيدو انا وياكم. المهم البنات، سميتو ما تمشوش عقلكم بعيد. المهم مفاجاة غنخليها لكم ان شاء الله. كما كتشوفوا الدويره ديالي اصلا صغيرة بزاف بزاف. صراحة بالنسبة لي انا عندي دابا ثلاثة تاع الوليدات وعندي غير بيت نعاس وصالون، يعني ضروري خصني واحد بيت نعاس خاص ديال وليداتي. يعني ما كره الصراحة تكون عندي شي دويره يكون فيها ثلاثة ديال البيوت، يكون فيها صالون وبيت نعاس ديالي وبيت نعاس تاع وليداتي. ولكن كنفكر في هذه القضية ان شاء الله يا ربي امين، الله يسر الامور وان شاء الله يكون كل خير. المهم كما كتشوفوا كنحاول كنبسط لكم الفيديو، كنحاول باش نقصر لكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل. هنا البنات فاش بديت انا اصلا هاد التخميله ديال هاد بيت النعاس، المهم راه واخا هكاك راه هنايا وباقي راه كنصر عليكم الفيديو، وكاين بزاف تاع الحوايج كنقطعتهم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. يعني البلاصة اللي حاطه فيها انا التلفازه وحاطه فيها داك البلاكار وهذيك حتى هي راه حيدتها، وحيد ديك بلازما ومسحت من موراها ومسحت داك البلاكار كله، دوزت عليه تا هو حكيتو عاودت مسحتو. ولكن كما قلت لكم والشريجمات حتى هما درت واحد الزويف، واحد السطيله فيها الماء والزويف فيه شوية تاع جافيل، وبديت تمسح في الشريجمات. صافي البنات، اليوم درت هاد التخميله، غدا ان شاء الله غادي ندير تاع بيت النعاس ومن بعدها غادي ندير ديال الكوزينه. صافي البنات، هادشي اللي كاين. كنحاول باش ما نغبرش عليكم، كنحاول باش شوفوني في راه بديتي تسد ليا. صراحة راه غير كطول في الهضرة كتسد ليا، عرفتي مسدودة ليا واحد النيف وحلوله وحده. ما بغيتش نشكي عليكم الصراحه، الشكوى الله سبحانه وتعالى. الله يحفظكم ويحفظ جميع الامة يا رب العالمين، والله يجعل سيدي ربي يحن عليكم ويحن على الجميع، والله يجعل كل واحد الله يفرحه في هاد العواشير، واللي بخصوص الله يجعل سيدي ربي يرزقه، واللي مريض الله يجعل سيدي ربي شافيه، واللي ما عندوش شي وليدات الله يجعل سيدي ربي يرزقه يا رب العالمين، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه والله يصلحهم ليه يا ربي امين، تربوا ان شاء الله في العزو، والله يحفظ ويحفظ جميع الامه. هاد الدعوة خارجه من القلب لكم والله القسم بالخالص. علاش؟ لحقاش انايا اول مرة فاش بديت معكم القناة دائما قلت لكم بلا روتين نعمان ام لينا، انا في صافي لي في تسد بلاتي كنمسح لي في حاشاكم، راه كان ماشي زعما كي راه غير الماء الماء الماء. المهم صراحة تقولوا لي بائخه في هذه اللقطه، ولكن ما عندي ما ندير. دائما كنقول لكم انا عفوية معكم، وكنبغي دائما نكون عندكم الروتين نعمان ام لينا بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجة بكل شيء صراحه. المهم صراحة راه انايا déjà كناخذ داك الدواء ديال الحساسيه، ولكن صراحة ما كنبغيش ناخذو والله القسم الا كتضرب 6 شهور 6 شهور، وصراحة ما كتجينيش الحساسية دائما، كتجيني صراحة غير في بعض المواسم. يعني مثلا الا سخن الحال، تخيلوا الا سخن الحال الصهد كاين الا سخن الحال وفي البلاصة تقلب عاوتاني الجو جا البرد كتنوض عليا الحساسيه، ولا شميت شي ريحه تكون قاصحة شي وحده. انا دايرة شي بارفان قاصحة اختي. المهم هذيك راه كنبدا نعطس كتنوض عليا الحساسيه، ولا كليت كنور كتنوض عليا الحساسيه. والزعتر البنات، يعني مثلا درت بيتزا فيها الزعتر ولا درت شي حاجة فيها الزعتر كتنوض عليا حساسيه. انا في الاول ما كنتش عارفه الصراحة الحوايج اللي كينوضوها عليا، ولكن من درت تحليله وصافي عرفت بان الحوايج اللي كينوضوها عليا. ونادرا يعني كتجيني في 3 شهور، في مرة في الشهر على حسب المواسم. كتغبر عليا 3 شهور عاد كتجيني، يعني ما كتجينيش دائما، مرة في شحال. دابا دايرة شحال هادي ما جاتنيش، تخيلوا دابا راه شي 3 شهور ما شداتنيش. ولكن في هذا رمضان مع عرفتوا حركنا شوية تاع كنوره في الحريره، حركنا شوية تاع الزعيطره صافي. المهم كنحاول ما كنبغيش نديرهم، ولكن كاين بعض الحوايج كندير فيهم واحد شوية صافي. داكشي علاش ناضت عليا. والصراحة الدواء تاع الحساسية راه خايب، اصلا هو ماشي معالج غير مهدد، خايب صراحة، كيزيد في الوزن. وانايا كنت دوك الايامات فاش كنت خدامه كنت شاده زعما كاين واحد forme صراحة هي هذيك كنتريني صراحة وكنلوح في الشحمه صراحة البنات. انا راه كنضعف في وجهي بزاف والله القسم، ولكن راه ما كنضعفش انا في التحت، كنضعف داك القد اللي déjà كنت. الا كشفتوا واحد جوج فيديوهات لحتهم لكم بعد شهر هادي ولا لا بعد شهرين هادي، كنت نقصت ديك الساعة صافي، بديت نتريني وكندير في الريجيم باش نقص، راه نقصت. فهاد رمضان لا لاحظت واحد شوية تزاديت، حيت اصلا رمضان كنبقاو ناكلو كنبقاو مريحين، ما عندناش فين نخرجوا بالليل. كاين بزاف تاع الناس كيخرجوا للبلايص، لكن اختي تحرك وترزق، وتيقول لك حركي اختي جيبك، تحركي خرجي معاك المصريفات. المهم تخرجي شي بلاصة تفطري فيها، تخرجي تمشي في la ville في la côte تمشي شويه، يعني داكشي كيبغي شويه، كيبغي تكون عندك transport، كيبغي شوية تاع الخسارات. يعني ماشي ما خرجناش، خرجنا، ولكن صراحة من نهار خرج رمضان ما خرجناش الا واحد النهار، خرجنا تمشينا ورجعنا يا اختي بحالنا صافي، هادشي اللي كاين. المهم صافي هنا انا نفس العملية كما كندير لهادي كندير لهادي. هاد الروتينات البنات هما الروتين كما كتعرفوا سميتو روتين، يا اختي روتين روتين يومي، داكشي كنعيشو في اليوميات ديالنا. يعني كنحاول نبارطاجي معكم داكشي كنعيشو في اليوميات ديالنا. وانا تنقول لكم البنات والعمات والخالات والميمات، تيجيب لكم يا اختي شوية تاع تحفيز باش تنوضي يا اختي تحفزي اللي مازال ما ساسات العواشر. اختي هذا نوضي اختي بقاي خملي بلاصة بلاصة بشوية عليك، لا زربه لا صلاح. المهم ديما خملي بلاصة غدا خمسي بلاصه، ما تنوضيش مرة يا اختي، راه انا بوحدي ما كاينش اللي يعاونني. الا كان معاك شي حد كيتعاون معاك صافي، انت كتشدي بلاصة هو كيشد بلاصة كتسالي، لكن تغير الشقة ديالك. ولكن انا بوحدي، وخصوصا في رمضان ما كنفيقوش بحال الايام العادية كنفيقوا فيها بكري. الايام العادية راه كنكون انا خدامه، ودابا رمضان حنا ما خدامين يا اختي، ما خدامين، جالسين في هذا رمضان. داكشي اللي كنا جامعين شوية هما اللي كناكلو فيه صافي، هادشي اللي كاين. المهم ما خدامين ما خدامين، راكم عارفين دابا الراحة يا اختي في هذا رمضان. لا بالنسبة للبلاصه اللي انا خدامه، عرفتوا la coiffe و l'esthétique وداكشي، تيقرب العواشر كتحرك شوية الحركه، ولكن انا ما كنتش دايرة معاهم بان راه غادي نرجع. دابا غنشوف على الله عليك مولانا. المهم ما كنتش دايرة وصافي، قلت لهم راه غنريح، صافي ريحت. وخصوصا سميتو قلت لكم دابا مع رمضان ما كنفيقوش بكري، كتفيق ما كنفيقو تاع 10 تاع الصباح. الله كنفيق تنفطر وليداتي، كنغديهم، كنفطرهم، نجلس واحد شوية نبدل المنتصر ليه les couches ديالو، نحاول ندير ليه شوية تاع الحركات باش يطلق الدم ديالو، في نفس الوقت يكون حركي، يجري شوية يلعب مع اختو صافي. هي هذيك صافي كنبدا نجمع في شي حاجه. بصراحة ماشي دائما، كاين شي مرات كنفطرهم كنبدل ليهم وكنوكلهم وكنرجع تنتكا واحد شوية تما وجالسه كنتفرج او شاده التليفون ديالي كندير فيه شي حاجة بحال هكا كنمونطي ولا شي حاجه، فهمتوا؟ صافي كتوصل وقت الغدا وكنعاود عاوتاني نعطيهم شي حاجة كنغديهم صافي. une fois كنغديهم كنوض من بلاصتي، ما كنبقاش باقي جالسة في بلاصتي، كنوض صافي كنبدا نجمع، كنبقى قاد باش الله نقي الدار، باش الله ديك 3 د العشية كتلقاك صافي دخلتي الكوزينه. ما كانش عندي مثلا منتصر غنبقى نعس حتى 12 النهار حتى الوحدة كاع. كاين نبقى جالسه، واخا ما تيجيكش النعاس، normalement راه ما غاديش يجيني النعاس. انا الصراحة ما كيجينيش النعاس، غير غتفيقي غتمشي تغسلي وجهك، تجلسي بلاصتك، تلاهي في شي حاجه، كتدخلي كنهز التليفون كنتفرج في شي حاجه، كندخل حتى انا كنتفرج بحال هكا في روتينات، كنتفرج في شي حاجة تاع شي وصفه تكون زوينه، نوض نطبخها يا اختي ونطيب بحالها الا كانت في الاستطاعه، علاش لا. صافي. المهم البنات، هنايا راه قطعت لكم الفيديو، جيت هنا نعجن وحشيت على البطبوط. هنا راه فاش قطعت لكم فيديو مشيت طيبت هاد الكيكات، صراحة درت لهم خفن زربن. هنا غنعمرو بال crème pâtissière، غادي نديرها بالشوكولا. صافي، هذا هو الروتين ديالي، كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. ما تنساوش ليا ال like، ما تنساوش ليا ال like، تنسليو صوتا لهنا. مرحبا لكم، يلا.